الكائن نكهة ورحيق ومدينة سنار، مدينة متفردة في المكان والزمان السودانيين. وليس من مدينة في السودان أثرت وشكلت هوية البلاد كما فعلت سنار. سنار السلطنة الزرقاء. وليس من شاعر استطاع أن ينفذ إلى لباب المدينة وأن يجعل منها رمزا للسودان الكبير بجلاله وروعته وبالمكنوز من تراثه وألقه كالأستاذ الدكتور الشاعر محمد عبد الحي رحمه الله، فقد قدم في العودة إلى سنار إحدى الملاحم الرائعات التي يتمثل بها الناس ليس في السودان فحسب، ولكن في بلاد عربية كثيرة ويحلونها مكانا سنيا. وقد التقط أحد الممثلين البارعين في السودان لقطات من العودة إلى سنار وحولها إلى عمل درامي، الأستاذ محمد خيري، وهو في ذلك يعد أيضا متفردا. وفي الظلام في فجوة الصمت تغور في دوائر الكلام، كانت مصابيح القرى على التلال السهودي والأشجار تطفو وتبدو مرة ومرة تنأى، تغوص في الضباب والبخار، تسقط مثل الثمر الناضج في الصمت الكثيف بين حد الحلم الموحش وابتداء الانتظار. وارتفعت من عتمة الأرض طيور النار، وها هي الآن جذوع الشجر الحي لحم الأرض والأزهار. الليلة يستقبلني أهلي، الليلة يستقبلني أهلي، الليلة يستقبلني أهلي، الليلة يستقبلني. خيل تحجل في دائرة النار وترقص في الأجراس وفي الديباج، امرأة تفتح باب النهر وتدعو من ظلمات الجبل الصامت والأحراج حراس اللغة المملكة الزرقاء. ذلك يخطر في جلد الأسد، ذلك يخطر في جلد الفادي، وهذا يسطع في قمصان الماء. الليلة يستقبلني أهلي، الليلة يستقبلني أهلي. أرواح جدودي تخرج من فضة أحلام النار، ومن ليل الأسماء تتقمص أجساد الأطفال، تنفخ في رئة المداحي، تضرب بالساعد عبر ذراع الطبال. أهدوني مسبحة من أسنان الموتى، إبريقا جمجمة ومصلى من جلد الجاموس، رمزا يلمع بين النخلة والأبنوس، لغة تطلع مثل الرمح من جسد الأرض عبر سماء الجرح.
سأعود اليوم يا سنار، سأعود اليوم يا سنار، حيث الرمز خيط من بريق أسود بين الصدى والصوت، بين الثمر الماضي والجذر القديم. لغتي أنت وينبوعي الذي يأوي نجومي، وعروق الذهب المبرق في صخرة الزرقاء، والنار التي تجاسرت فيها على الحب العظيم. فافتحوا حراس النار، افتحوا للعائد الليلة أبواب المدينة، افتحوا الليلة للعائد أبواب المدينة، افتحوا الليلة أبواب المدينة، افتحوا أبواب المدينة. بدوي أنت؟ لا، من بلاد الزنج؟ لا، أنا منكم. تائه عاد يغني بلسان ويصلي بلسان، أنا منكم. جرحكم جرحي، قوسي قوسكم، وثني مجة الأرض، وصوفي ضرير مجة الرؤيا ونيران الإله. افتحوا للعائد الليلة أبواب المدينة، افتحوا الليلة للعائد أبواب المدينة، افتحوا الليلة أبواب المدينة. ودخلت حافيا منكفئا عاريا في جبة مهترئة، وعبرت في الظلام وانزويت في دياجير الكلام. ونمت كما ينام في الحصى المبلول طفل ما، والطير في عشاشي، والسمك الصغير في أنهاره. وفي أغصانها الثمار، والنجوم في مشيمة السماء. شكرا، وشكرا على التحفة التي